السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في نوفيل فيديو في القناه ديالي فاليدي فاسيلمون. في هاد لا فيديو هادي قررت انني نجيب دي زيكزامبل جداد ودي زيكزامبل اخرين على لي كومبوزي مونوفونكسيونيل او على لي فونكسيون اون جينيرال. دونك هنا في هاد لا موليكول هادي الاولى اللي عندنا، شنو هي لا فونكسيون برينسيپال اللي عندنا هنايا؟ اصلا عندنا غير اون سول فونكسيون اللي هي COOH لاسيد كاربوكسيليك. دونك حنا هنايا هاد لا موليكول هادي لا شين برينسيپال ديالها هي شين لينيير. هذاك الشيء علاش فاش كيكون عندنا لاسيد كاربوكسيليك يعني RCOOH، فاش كيكون هو لا فونكسيون برينسيپال كنبداو لا نومونكلاتور باسيد وكنساليوها باويك. هادشي درناه في الفيديو اللي فاتو. دونك هنا ها هي حطينا كتجي كتحط اسيد هنا في البدايه وفي الاخر كتحط اويك. من بعد كتمشي كتقلب واش هذيك لا فونكسيون برينسيپال تعاودات مره اخرى، شحال عندك من كربون في لاشين برينسيپال، واش عندك دي سوبستيتيون، واش عندك دي فونكسيون اخرين. دونك ملي كتجي تقلب كتلقى بلي راه عندك اون سول فونكسيون هي هذيك لاسيد كاربوكسيليك. مزيان. عاوتاني اشنو عندك لي سوبستيتيون. دونك كاينين لي سوبستيتيون خاصك دير لا نيميروطاسيون. ملي غدير لا نيميروطاسيون اشنو هما لي زوردر ولا اشنو هما لي كريتير اللي كنا درناهم في لا فيديو اللي فاتو؟ خاص لا فونكسيون برينسيپال تكون عندها اصغر نيميروطاسيون او لي سوبستيتيون حتى هما تكون عندهم اصغر نيميروطاسيون. دونك الا حسبنا من هاد لو كوتي هذا لا فونكسيون برينسيپال جات لينا في كربون 1 والسوبستيتيون في الكربون 2 ولا فونكسيون برينسيپال الثانيه كاينه في كربون 4. الا حسبنا من هنا، الا بدينا من هنايا 1 عاد لقينا لا فونكسيون برينسيپال كاينه في كربون 1، سوبستيتيون كاين في الكربون 3، ولا عاوتاني لا فونكسيون برينسيپال كاينه في الكربون 4. دونك هنا اشنو عندنا؟ لا فونكسيون برينسيپال من لي دو كوتي كاينه في كربون 1 و 4، ولكن سوبستيتيون الا حسبنا من هنا غادي يطيح لينا في كربون 3، والا حسبنا من هنا غيطيح لينا في كربون 2. دونك هنا اون اوبليجي اننا نختاروا فينا هو هذاك لو كوتي اللي بدينا منه لا نيميروطاسيون باش نلقاو اصغر ترتيب، اصغر نيميروطاسيون. دونك هو هذا. دونك اشنو غنديروا حنايا؟ حطينا قلنا لاسيد، كتبنا اسيد 2. علاش 2؟ هي لومبلاسمون ديال السوبستيتيون 2 ميثيل بوتان. علاش بوتان؟ حيت لاشين برينسيپال كامله فيها 4 كربون والبريفيكس اللي كيمشي لينا مع 4 كربون هي بوت. وعلاش ان؟ حيت هذا سي ان الكان ما فيه لا دوبلييزون لا تريبلييزون. شوفوا هنا ما كاينه لا دوبلييزون لا تريبلييزون. داكشي علاش درنا اسيد 2 ميثيل بوتان ديويك. علاش دي؟ حيت عندنا 2 اسيد كاربوكسيليك. هذاكشي علاش درنا اسيد 2 ميثيل بوتان ديويك. ندوزو لا موليكول الثانيه اللي عندنا هنايا، نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا مزيان. دونك هنا اشنو عندنا؟ عاوتاني لا فونكسيون برينسيپال اللي شفتو مزيان راه هي لاسيد كاربوكسيليك، ولكن هنا راه عندنا 3. وإلا درتو لا نيميروطاسيون من هنا ولا من هنا غادي تلقاو بلي راه كاين نفس الترتيب. غتلقاو بلي لاسيد كاربوكسيليك او لا فونكسيون برينسيپال كطيح لينا في هاد النيميروطاسيون 1 2 3 1 2 3. دونك هنا اشنو عندنا؟ غادي نحطو اسيد. حطينا اسيد من بعد اشنو غادي نديرو؟ بروبان. علاش بروبان؟ عندك 3 كربون في لاشين برينسيپال. هذاك الشيء علاش درنا بروبان، حيت البريفيكس اللي كيمشي مع 3 هو بروب والسوفيكس اللي عندنا هنايا حنا هو الالكان. داكشي علاش غنديرو ان. السوفيكس هو ان والبريفيكس هو بروب. دونك اسيد بروبان تيري 1 2 3. هاد 1 2 3 هو لومبلاسمون ديال هاد لا فونكسيون برينسيپال 1 2 3 تري كاربوكسيليك. علاش تري؟ حيت لاسيد كاربوكسيليك عندنا 3 فوا. دونك اسيد بروبان 1 2 3 تري كاربوكسيليك. ندوزو لواحد لا ريغل او لواحد لو جروب اسيل اللي لقيتو وقررت انني نشاركو معاكم حيت حتى هو مهم وحتى هو بعد الخطرات كيتحط. دونك عندك لو جروب اسيل. شكون هو لو جروب اسيل؟ بيان سور هذا عنده علاقه بلاسيد كاربوكسيليك. شنو كيقول لك هنا؟ لو نون دان سوبستيتيون اسيل
résultant de l'enlèvement de l'hydroxyle OH d'un acide. Donc هذاك لو نون ديال واحد لو سبستيتيون اللي غادي نساليو ليه لا نومونكلاتور ديالو باسيل منين جات من لونليفمون ديال هاد ليدروكسيل هذا ديال لاسيد كاربوكسيليك. لونليفمون يعني هذا كامل هاد او اش هذا كيمشي لونليفمون يعني ما كيبقاش عندنا في لا موليكول. دونك لو نون دان سبستيتيون اسيل résultant de l'enlèvement de l'hydroxyle OH d'un acide. يعني هاد او اش هادي ديال واحد لاسيد حيدناه مشات ما كتبقاش عندنا. في هاد الحاله هادي اشنو كيوقع لينا؟ لا نومونكلاتور الا كان هذاك لاسيد كاربوكسيليك اللي مشات ليه لا فونكسيون او اش، شنو قلنا فاش كيكون في شين لينيير كنديرو اسيد، كنبداو لا نومونكلاتور باسيد وكنساليوها باويك. في هاد الحاله غادي نبداوها باسيد ولكن ما غنساليوهاش باويك، غنساليوها بهادي اويل، غنساليوها باويل هادي كتمشي. الا كان عندنا هاد لاسيد كاربوكسيليك اللي مشات ليه هاد لا فونكسيون او لا اللي وقع ليه لونليفمون ديال ليدروكسيل او اش، فالا كان فواحد لاشين برينسيبال سيكليك يعني عندنا حلقه، اشنو قلنا؟ كتبدا لا نومونكلاتور باسيد وكنساليوها بكاربوكسيليك، ولكن في هذه الحاله هذه فاش غادي يوقع ليه لونليفمون ديال او اش غنبداوها باسيد وغنساليوها بكربونيل، نبداوها باسيد وغنساليوها بكربونيل. دونك انا جبت لكم دي زيكزامبل باش تفهموا. هنا اشنو عندنا اشنو قلنا باش نعرفوا واش عندنا لاسيد كاربوكسيليك ولا لا؟ خاص يكون عندك ار سي، والسي الكربون يكون داير دوبليزون مع او وسامبليزون مع او اش. في هذه الحاله هذه شنو هو عندنا؟ ار هو سي اش 3. عندنا السي عندنا او ولكن ما عندناش او اش، يعني وقع لينا واحد لونليفمون ديال هاد ليدروكسيل هذا او اش مشى لينا، يعني هنا كيولي عندنا ان اسيل ما كيبقاش عندنا اويك. هذاك الشيء علاش اشنو عندنا هنايا؟ ايتانويل كتمشي هذيك اويك وكنديروا في الاخر اويل. هنا عندنا ان سيكل، الا عقلتو مزيان هذا راه كنا درنا ليه واحد ليكزامبل. ملي كيكون عندك ان سيكل ا6 يعني ان سيكل ا6 كربون اللي هو هذا ان سيكل ا 6 كربون هو هذا، وكاينه عندك هاد الدواره هذه بحال هكا ولا عندك هذا ديال بحال هكا. شكون هو هذا؟ هذا هو البنزين. دونك البنزين هو واحد لو سيكل ا 6 كربون فيه 6 كربون وفيه واحد لالتيرنونس ديال سامبل اي دوبليزون. شنو هي لالتيرنونس؟ يعني كيكون عندنا واحد التناوب ديال لي دوبليزون وديال لي سامبل ليزون. يعني هنا عندنا دوبليزون، هنا ميمكنش تلقى اون اوتر دوبليزون، كاينه غير لا سامبل ليزون. هنا دوبليزون هنا سامبل، هنا دوبليزون هنا سامبل. علاش دايرين دواره هنايا؟ حيت هذيك لا دوبل اي لا سامبل ليزون غاديش يبقاو في بلاصتهم. يعني الا كان في واحد لو مومون تي 1 مثلا لا دوبليزون كاينه هنا، في لو مومون تي 2 لا دوبليزون غادا تكون هنا، وهنا غتكون عندنا سامبل ليزون. دونك هادشي راه شرحته في لي فيديو اللي فاتوا. دونك هذا ملي تشوفوه بحال هكا راه هو لو بنزين. يعني هنا اشنو كتلقاو؟ عندنا البنزين اللي هو الار ديالنا، وعندنا لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك ولكن وقع ليها واحد لونليفمون ديال ليدروكسيل او اش. هذاك الشيء علاش غادي يولي عندنا واحد لو سبستيتيون سميتو اسيل. يعني غنديروا بنزويل. علاش بنزويل؟ قلنا غاديك في بلاصه ما نكتبوا اويك غادي نديروا اويل. هنا اشنو عندنا ان سيكل 6، عندنا لو كربون وعندنا الاكسجين ديال لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك، ولكن وقع ليهم واحد لونليفمون ديال او اش. هذاك الشيء علاش غنديروا لا نومونكلاتور ديالو نبداوها بسيكلو حيت عندنا ان سيكل. دونك سيكلو هيكسان، هيكس حيت 6 كربون، ودرنا لو سوفيكس ان حيت هذا ما فيه لا دوبليزون لا سامبليزون لا تريبليزون. داكشي علاش سيكلوهكسان كربونيل. سيكلوهكسان كربونيل. علاش درنا كربونيل؟ حيت قلت لكم ها هي
فاش كتكون هذيك لا فونكسيون اسيد كاربوكسيليك اللي وقع عليها لونليفمون ديال ليدروكسيل او اش بورتي باغ ان سيكل او ليو باش اننا نكتبو كاربوكسيليك كنكتبو كربونيل بلاص ما دير كاربوكسيليك خاصك دير كربونيل. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا من هاد لا فيديو هذه ونتلاقاو في اون نوفيل فيديو مع دي زيكزامبل جداد ديال لي فونكسيون الاخرين.